بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر بسم الله الرحمن الرحيم إن الإنسان لفي خسر سبحان الله سبحان الله والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر سبحان الله إن شانئك هو الأبتر صدق الله